يظل معناها في جولتين فارق نتاع 5 نقاط مع l'Étoile، انتصار تسمى معناها double double، فرحتين معناها. C'est sûr، احنا ربحنا و l'Étoile عملوا match nul، concurrent direct نتاعنا، c'est bien. Bon، ناخذوا une avance في ال classement اليوم. اما اهم حاجة يظهر لي اليوم اللي فما كلام تقال قبل الماتش هذا، والله بالحق عيب عيب، وفما ناس لازم تحشم على رواحها. هاو النادي الافريقي يعمل في pression باش اللاعبين جدد ماهمش qualifiés، هاو النادي الافريقي طلب باش يلعب في المنزه. احنا مستعدين باش نلعبوا في اي terrain ومع اي جمعيه. Coach، معناها تحس الافريقي مازال ما شدش ال rythme، انتصارين mais تحس معناها يظل بعد ال trêve مازال ما شدش. كان ماركيو 7 بونتو في زوز ماتشات ما شديناش ال rythme، خلينا نقعدوا هكا، ما يصيرش ال rythme هذا مساعدنا. لا، l'équipe elle va monter في الريجيم ان شاء الله بقدره ربي من match ل match. اليوم ربح مهم ياسر، que ce soit sur le plan comptable معناها points ولا psychologiquement، خاطر ملعب التونسي فريق مش سهل، جمعية باهيه، تربح 4 بلاش، les attaquants تاعنا ماركاو 3 ايام بعد ماتش المتلوي، c'est très important. اليوم شوف قداش ماركينا من بونت. ما سالتنيش على attaquant اليوم، قداش مشكلة تاع attaquant؟ باش تستني على attaquant؟ جاب ربي ما عندناش attaquant. لا، معناها حسينا باهيه تويكا، معناها في مقابلتين 7 اهداف ومع بل هجومي معناها. توا اللي تعدى ما عادش خموا فيه. توا le plus important نهار الاحد match coupe في المتلوي، واللي اهم زاد من هذا match l'Étoile في ال championnat بعد 10 ايام. ان شاء الله نحضروا له مليح، match décisif هذاك ان شاء الله لل titre. ماهوش décisif، match important مش décisif. حضروا match l'Étoile مليح وان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب. Coach، ربح الافريقي، ربح ال match mais فما زوز défenseur ات معناها نحسوا بلال العيفه وتقا معناها جاو في moment صعيبه، يظهر لي فما blessure. انت اكثر واحد يمكن تحكي لنا على ال blessure نتاع الزوز ملاعب. مشكلة من ال blessure نتاع بلال ونتاع سيف، c'est une blessure في ال genou، ligament latéral. المشكلة اللي يقعدوا يتوجعوا 2 mois، معناها حتى كي يرجعوا opérationnels وعملنا les contrôles يقعدوا حتى شهرين بعد الوجيعه ما تنحاش. هما قاعدين يلعبوا، يحبوا يلعبوا، les solutions موجودين، فما وليد الذوادي، فما اسامة الحدادي نجم يلعب في l'axe. اليوم شفت زاد وقت اللي تضرب سيف، نادر غندري رجع لعب في l'axe مع هشام. On va s'adapter، عندنا un effectif large ونجموا نعملوا على اولاد الكل ان شاء الله بقدره.